معاكم امام جاد منور من شركه مهندس منسي الصناعات التنافسيه والتغليف الحديث. النهارده بنقدم لكم من فرع حدائق القبه ماكينه اندكشن سيل. اندكشن سيل هي اللي بتلحم الطبه على العبوه. طبه اهي، عبوه اهي، في الغطا بتاع العبوه حطهم هنا مع عبوه. قدم لكم من شركة مهندس منسي الصناعات الهندسية والتغليف الحديث من فرع حدائق القبة. احنا اهي اهي قطعة قط. نعمل تجربة تانية عملية اهي. عليا انا بس ادينا من اول السير واخد بس ايه من اخر السير. اديني من اخر السير العبوة ملحومة جاهزة. قدم لكم من شركة مهندس منسي التغليف الحديث الصناعات الهندسية فرع حدائق القبة.